تعرف ماذا كنت أنت يا من ظلمت نفسك قبل أن تتكبر؟ والله الذي لا إله إلا هو لو وعينا هذا الكلام لتغيرت أحوالنا. خذ أصلك. فإنا خلقناكم من تراب. هل رأيت التراب الذي تمشي عليه؟ هذا هو أصلك. ثم من نطفة. كنت في يوم من الأيام لو غسلت من الثياب لأزلت. تغسل نطفة لم تكن شيئا مذكورا. ثم من علقة. قطرة دم ما أضعفك متعلقة في الرحم. ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة. مضغة كأنها مضغة ثم ألقيت، لا لها يد ولا قدم ولا عين ولا أذن ولا تملك شيء. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. ليه؟ حتى تخرج تقول لا تدقق؟ ما أضعفك. لعلكم تشكرون. ثم 9 أشهر في هذا الرحم، ظلمات 3، ظلمة المشيمة وظلمة بطن الأم وظلمة الرحم. من يراك؟ هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. أمك ما تراك. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ثم بعدها تخرج ما أضعفك ما أضعفك ما أضعفك ما أضعفك. وإذا الجنين بأمه متعلق يخشى العقاب وقلبه مذعور. هذا بلا ذنب يخاف لهوله كيف المصر على الذنوب دهور. عندما تصلك رسالة فإنها تستولي على اهتمامك حتى وإن لم تعرف المرسل. وإذا عرفته أصبحت الرسالة تخصك أكثر. وكلما كان المرسل غاليا أكثر كانت الرسالة غالية أكثر. فكيف إذا كان المرسل هو الله عز وجل؟ القرآن رسالة الله إليك.